صباح الخير، صباح النور، نهاركم مبروك، نهاركم زين ان شاء الله. اليوم روتين من الروتينات ان شاء الله اللي يعجبوكم. بدينا الصباح، شوفوا بنت الصغيرة تاع كومبيا حطينا لها عندنا بيمو تاع زمان. شكون اللي يعرف بيمو تاع زمان؟ اكتب لي في commentaire بيمو ما تعرفوه تاع زمان، كنا نشربو بزاف بقهوه. ها هي البنات، نهاركم مبروك، نهار جميل وشباب. شوفوا ميرو تصبح لكم بالخير، ولهم صباح الخير، صباح النور ونونو. نهار مشمس، نهار شباب، كله طاقة إيجابية إن شاء الله. وراكم معانا إن شاء الله. ها نونو، شوفوا كل يوم في الثقة. نهار مبروك، نهار شميسة، نهار شباب تحت حويسة. راكم معانا اليوم إن شاء الله. ها نونو، قولوا صباح النور، صباح الزين، صباح النونو. نقول لكم صباح الخير. مياو مياو، بس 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 بيو. هاي البنات دوكا ديتهم الحديقة. هاد الحال شميسة شابة، شوفوا الحديقة الله يبارك ما شاء الله. ديت بنتي، شوفوا هي تلعب. قلنا شنو نخدم الفرصة شوية ندورو. شوفوا ما شاء الله شابة الحديقة، روعة. نهار مشمس، نهار شباب، درنا شوية. هاي بنات الحديقة، شوفوا ما شاء الله عجبتني شابة، الله الله، ان شاء الله تعجبكم. راني ديتكم هذه حديقة تدوروا معايا. والله عجبتكم هكذا شوية تحويسة شميسة والله. هاي البنات شوفوا فيك شغل جسر، شوفوا شحال شباب، غير اللوح مخدوم. شوف شوف الحطة، حاطة هي حطة. شوفوا كيف داير، شفت النوع كيف داير، خادمينو هذاك باللوح، خادمينو باللوح. شوفوا يا بنات، شوف كيف جاي في الحديقة، منظر خلاب هايل شباب. هذه حديقة تونس اللي ساكن في الجزائر ويعرفها. الكالم كيما نهار اليوم، نهار شباب مشمس. خلاص هملت واحد يروح يغتنم الفرصة، يدي وليداتو، ينحي عليه خاطرو شوية، ويتجول. هاي البنات انا نضرب دورة هكا شمس الحال شباب، الله الله. نروح نتصور منه ونتصور منه. إيه، هاي، هاي. التليفون تاعي. شوفوا بنتي واش راهي دايرة، دايرة حالة بهذوك لي باتو. قالت لي انا نبقى نلعب. قلت لها لعبي، نحي علي خاطرك تاع الصح هكا. يجيو الناس ينحيو علي خاطرهم، كل بلاصة الناس يجيو يا بنات. شوف خطرتها يهبل هذاك الجسر تتصوري فيه وكامل. هاني وريتهولكم من بعيد. شوف كيفاه جاي، شوفوا كيف داير المنظر هذاك، الله روعة. لازم الناس على ساعة واحد ينحي علي خاطرو. هاي شوفوا يا بنات، شوفوا الحديقة من جهة منا ما شاء الله. هاي شوفوا فيها زحليقات. بنتي قالت لك نروح نزحلق. هاي شوف فيها زحليقات، نروح نزحلق فيها. مزيان. زحليقات تاع الدراري. نهار شباب مشمس. هاك شوف. هيا هيا واحد زوج ثلاثة. شوفوا جبتها تنحي شوية على خاطرها. هاي حديقة. أنا وريت لكم حديقة كبيرة بالتفاصيل، منظر خلاب، منظر شباب كامل. نشوف كان خطوط. وانا كثر تعجبني هذاك جاي الجس تاع اللوح دايرينو. هذه الحديقة، حديقة تونس اسمها. هذا ديك الطرف هذه عجبني في الحديقة. ها صبر. ولينا للدار يا البنات، واحد يدور الدور ويولي لدبيرتو. حطينا قهيوتنا، حطينا الروب. شوفوا يا بنات مع القهيوه، قهيوه تاع العشية تاع العصر. درنا حطينا الروب تاع التمر، راه مفيد للصحة يا بنات اللي يعرف الروب. ها هو الروب هذا تاع الصح هايل ومليح للصحة لوليداتنا لينا صحتنا. تاكلوه مع هكا، ناكلو هكا مع الخبز. الروب تاع التمر هايل البنات. يعني وجدت درت عشاء خفيف نوريكم. هذا هو عشايا. درتلهم كان عندي شوية دجاج درتهم مع الروز، شوطه تاع روز بالخضر، هاي تجي هايلة. هذا هو العشاء تاعنا. دوكا طيبو نوريها لكم كيف جاتنا. وديك مونجيت كان عندي شوية خبز ونكمل هذا. على بالكم كي واحد يجي كامل ونمسح هذه الدنيا، نغسل المعينات هذو تاع العصر، ونكمل هذاك الروب تاعي اللي قلت لكم هو مفيد للصحة. ديروه لوليداتكم، شريوه راهو هايل مليح مع الصباح مع العشية ياكلوه. ونكمل عشاتي وراكم معايا في الروتين تاع اليوم، الجولة الممتعة اللي شاركتها معاكم. هاي البنات شوفوا الشوربة تاع الرز، هاي بشوية دجاج. شوفوا كيف تجي تشهي. ديري لها الخضرة تجي هايلة، ونزيدوا لها فوقها شوية معدنوس هكذا بهذه الطريقة. درت لهم شلاضه خفيفة مع المايونيز اللي بقات لي بات البيتزا المغلي والكازوز. تبارك الله والحمد لله على كل شيء. وان شاء الله هذا الروتين تاع اليوم كامل مع الجولة الخفيفة في الحديقة، حديقة تونس اللي ما يعرفهاش ان شاء الله دوك نوريها له. وبالسلامه عليكم، صحة شهيتكم، وما تنساوناش في اللايكات ودعم القناة تكبر بكم وبينا. وشهيتكم في الجنة وحشاتكم وبرعاية الجنينة. هذه بنتي كل يوم مشاغبه، كل يوم تهدر. إيه، وبالسلامه عليكم، نبقاو على خير يا البنات.